السلام عليكم الخوت. بالنسبة كما شفنا في الفيديو اللي قبل، هذا الفيديو تتم ليه. بالنسبة اللي شفنا، المهم بلا ما نرجع للمعلومات اللي خدينا. المهم، الحساب كالتالي، يعني كيفاش غنديرو نحسب. قلنا كيفاش كنجبدو المهم هضرنا على هاد الجميع، كيفاش كنجبدو هاد 11 10 متر 15. المهم هادشي كامل كيفاش كنجبدوه، راه شفنا كيفاش كنجبدو داكشي. دابا غندوزو للحساب بحالاش. مثلا ملي كنجي نحسب، شنو كندير كنشد هاد 11 اللي هي لو نومبر، شحال عندي مسوميله، كنضربها في 10 وكنضربها في متر 15. كندير الضرب بينات هاد الثلاثه، هاد الثلاثي هذا نومبر شحال عندي مسوميله، نومبر دي بار شحال عندي من بارة في السوميله، وشحال الطول ديال كل بارة شحال الطول ديالها. كتضربهم في بعضياتهم، هاد الثلاثه في بعضياتهم، شحال ما خرج ليك كتجي تحطو في الحديد ديال 12. ماشي غتجي تحطو ليا هنا في الحديد 6 ولا الحديد 8. علاش غنحطو في الحديد ديال 12؟ لحقاش خدام بالحديد ديال 12. باش تفهم، خدام بالحديد ديال 12. غنجيو نحط الريزلطه في الحديد ديال 12. هادشي اللي كاين. وبالنسبه لك تخدم مثلا في حديد ديال 14، مثلا كانت عندي القطبه اللي في السوميله خدام بهم ب 14، غنجي ندير الريزلطه اللي غتخرج ليا نحطها في 14. يعني شنو غندير دابا؟ غنمشي غندير ايكال، ياك، ايكال، غندير هادي لو نومبر دي فار فوا المهم ندير شحال عندي من سوميله، غنضربو في لو نومبر دي بار شحال عندي من بارة في السوميله، ونولي نضربو في شحال الطول ديال كل بارة. غتعطيني ها هي 126.5. بلا ما نبقى نعد براسي ونبقى المهم ليكسيل باش كيعاونك، فاش كيعاونك نكبرو شويه، نحطها في الوسط باش تبان. يلا المهم بالنسبه للإكسيل باش كيعاونك، بحال دابا هادي خرجت ليا 126.5. ما نجيش نولي نعاود ندير عاوتاني هادي في هادي في هادي ونبقى غادي. كلشي مخدوم بالحديد ديال 12، يعني الريزلطه غتكون كلها بحديد ديال 12. غنجي نشد هادي وغنهبطها بحال هكا، غتخرج ليا ديريكتومون الريزلطه ديال هادو بجوج، بلا ما نولي عاوتاني ندير. واش فهمتوني؟ بلا ما نولي ندير ايكال، ندير تساوي، ونبقى ندير عاوتاني هادي في هادي في هادي ونشوف شحال غتخرج، نولي عاوتاني نرجع للمربع الخانه الثالثه وندير تساوي، وندير عاوتاني هادي في هادي في هادي ونشوف شحال غتخرج. لا، تندير على الريزلطه، حسبت هي الريزلطه الاولى وكنهبطها على الاخرين. علاش؟ لانهم كلهم مخدومين بالحديد ديال 12. مثلا كون كانوا مخدومين بالحديد ديال 14، عاد غنمشي للثانيه مثلا مخدومه بالحديد ديال 14، وعاد غندير فيها تساوي وندير نفس الطريقه. ولكن هما مادام كلهم مخدومين بحديد ديال 12، فغيكونوا كاملين في الخانه ديال كلهم غيكونوا مستفين في الخانه ديال الحديد ديال 12. داكشي علاش كتبرك على المربع اللي حسبتي وكتهبط على هاد المربعات اللي لتحت، كتخرج لك الريزلطه. يعني هاد 207 راه هي 11 في 14 في مترو و مترو 35. وهاد 134.64 راه هي 4 في 18 في مترو 87. ها باش تفهموا شنو كاين هنايا. كنجي في الاخر لهاد الخانه هادي هنا، شنو كتعني؟ لا لونغور توتال بار متر لينيير. بحالاش؟ يعني تنجمع شحال عندي. مثلا كون كانوا عندي مثلا حديد 6 خدام ب6 وخدام ب8 وخدام ب10 وخدام ب14 وخدام ب16، كنجي طال الاخر وكنجمع كل وحده في الخانه ديالها. لكن انا خدام غير بالحديد ديال 12، غنجمع شحال خرجت ليا في الريزولطا الحديد ديال 12. غندير 126.5 وغنزيد على 207.9 وغنزيد على 134.64، واللي عطاتني غنحطها هنا في ايكال. ندير هنا غنحطها هنايا في هاد الخانه هادي. هادشي شنو كتعني؟ لا لونغور توتال بار متر لينيير. يعني لا لونغور يعني التوتال ديال المجموع ديال هاد الحديد هذا. كل وحده كندير لها المجموع وكنحط لها الخانه ديالها هنا. وباش تعرفوا شنو كاين سيروا معايا نقطه نقطه. غندير ليغال، غندير الصوم، يعني الصوم كتعني هي المجموع. كنجي كندير ولا كنكتبها ديريكت. كتبها ديريكت كطلع لي الصوم.
كليكي جوج خطرات كنهبط على هادو 3 ليغال ديريكتو عطاتني 469.04. راه هاد 469.04 راه هي المجموع ديال هاد الشيء هذا اللي الفوق. من بعد كنضربو في لو بوا، يعني البوا بارامتر لينير. هادي كيفاش كنا راه درنا فيديو مختص، يعني كل نوع ديال الحديد كنخرج ليه واحد البوا ديالو. هذيك الديامتر او كاري كنقسمها على 162. الا رجعتوا للفيديو الاول ديالي راه داير الفيديو على هذه القضيه هذه باش تفهموا كيفاش. يعني كدير الديامتر او كاري كتقسمو على 162. يعني مثلا القطبان الحديد ديال 12 كدير 12 او كاري 12 اس 2 وكتقسمو على 162 كتعطيك هاد 0.888. هي اللي هذه بوا. كل حديد عنده البوا ديالو. والعلاقه كيفاش كنجبدوا هاد البوا هادو، هاد البوا هذا ديال هادو اللي تحت، هادو اللي تحت راه هي دايرها ديجا في واحد الفيديو. المهم ما عليناش، حنا خدامين بالحديد ديال 12. كندير هاد البوا بارتيال كنديروه بحال هكا ايكال، وكنديرو هادي كنضربوها في هادي 469 كنضربوها في البوا ديال الحديد ديال 12 اللي هو 0.888 اللي خرجت لينا كنحطوها في هاد الخانه ديالها لتحت. هانتوما ليغال هادي فوا عفوا كنديرو هادي فوا هادي كدير ايكال كتعطيك 416.508. هاد 416.508 كيلوغرام. كنولي نحطها هنا 416.508 كيلوغرام. هانتوما شفتوا كيفاش كنخدموا، الطريقه كيفاش كنخدموا في الاكسل. داكشي ساهل وبسيط. المهم هذه بالنسبه لهذا البروجي ديال واحد جوج اقسام. النوع ديال السميلات اللي فيه شحال فيهم من كيلوغرام 416.508. يعني هاد السميلات هادو اللي غيكونوا في هذا البروجي هذا فيهم 416 كيلو فاصله 508. هادشي اللي كاين في جوج ديال الاقسام. هادشي اللي كاين. وبالنسبه لي بوطو غنشوفوا شي فيديو اخر وغنشرحوا فيه كيفاش. نتمنوا ديروا جيم ابوني بارطاج، جيم ابوني بارطاج وما تبخلوش علينا والله يعاونكم.